والصلاة والسلام على رسول الله. من مطبخ مايليس المرجان جينا اليوم باش نديرو لكم خبزه تشربوا بها قهوة تاع العشيه، قهوة سهلة ما فيها والو. هنا عندي رطل فرينه وعندي زوج مغارف نشا وزوج مغارف لحظة وزوج مغارف سكر ومغرف خميره. كلشي انا كيلت بالمغرف هذه، وكاس ماء، كاس ماء يكون دافي. ندير كاس ماء وندير فيه الفرينة هذه نغربلوها، هنا نغربلها ونصي. وزوج حليب وزوج سكر، لوحو كلشي مع بعضها. وحده خميره تاع الحلويات تاع 10 غرام. نديرو 6 مغارف زيت، 1 2 3 4 5 6. واللي ما عندهاش بيترا تقدر دير بيدها. وعندنا بيضة حتى نضرب كي نعجن ونديرها. هكا نحط كلشي هنا. درك كي تتلم العجينة كل نعاود نولي لكم. تاع ملح تاع قهوة ولوحي البيضة هذه كاملة ها، وخليها تعجن. ولا ما عندكش الفكرة ديري بيدك، منيها بيدك. هنايا خي قلت لكم ديروا كاس ماء، ولا جاتكم شوية يابسة زيدي لها شوية هنايا برك لتحت، ما تزيديش بزاف وتجي هكا. ها هنا لكم تجي ها تتلاصق شوية. هذه هي. ها درك نخليوها هنايا، نخليوها تطلع ونعاود نولي لكم. هنايا ها هو كيما بعد ما طلع فرغي ديري شوية فرينه هنايا برك، تحسي به يتلاصق شوية. دوك هنايا واش راح ندير؟ دوك ها هي دوك نلوزهم ونعاود نرجع لكم. لوزيهم كيما تلوزي كي نبغيو نخبزو الشخشوخه تاع المسمن. هنايا ما بعد ما لوزتها دوك نحلها هاك شوي وندير لها الشوكولا. الشوكولا ديري لي عندك. وندير قفليها هاك. نحطو هنا في الصينية. لا جاك شوية هي تتلاصق شوية العجينة تاعها، لا جاتك تلاصق تحبي ديري الفرينة ولا شوية زيت. هي الفرينة كي ديري تشيح شوية العجينة بعد ما تجيكش خفيفة بزاف. بغيتي ديري معجون ولا شيبوله ولا بعديها شوية. انا راني ما وزنتش، انا اذا اللي تحب توزن باش يجيوها كل قد قد توزن. انا روح دركا نروح نكمل الصينية كل ونعاود نولي لكم. هنا كي لوزناهم وحطيتهم من هنا نخليهم يضاعف الحجم نتاعهم. وهنايا اللي بغات تدهنهم بالبيض ولا انا ندير شوية حليب وزبده وزيت، نديرهم في ال micro-ondes برك وندهن بهم، ما نشتيش انا ريحه البيض. هذا هما دوك ندهنهم هكا كي تضاعف الحجم نتاعهم، وندير لهم شوية شيكولا ونحطهم في ال four يطيبوا. هذا ما كان. انا دهنتهم وخلصتهم. نديرو لهم les pépites de chocolat au lait وهادو noir noir، ونلوحوها في ال four طيب. كي طيب نرجعو نعتوها لكم. هاي البنات ما بعد ما نحيناها دوك نديرو شوية معجون. المعجون اللي عندك بغيتي تسخنيه برك، بغيتي تزيدي فيه شوية مزهر. يعطيها لمعة وبنه. وهنايا على الحواشي اللي بغات دير لوز effilé، بغات دير كاوكاو، بغات دير كل وحده واش تحب دير. انا راني درت فيه شوية مزهر. جاتك شغل خليه نحل. ودركا هذا الشيكولا تختاري تحبي ديري ولا ما ديريهاش. هو باش نزيدو في البنه برك، تحبي ديريها تحبي ما ديريهاش. وهنا دوك نديرو شوية هذا. دوك نخليوها تبرد ونعاود نرجع لكم باش نعتها لكم، نحطوها في صحن التقديم. ها هي كي الخبزة تاعنا من بعد ما وجدت شربوا بها قهوة. هذه هي الخبز، هذه هي الخبزة تاعنا دركا وجدت. شيكولا والتزيين هذا اللي عندها دير، اللي ما عندهاش دير حتى جنجلانيه ومعجون خلاص، هذا ما كان. هذه هي، وتقعدي تجبدي خلاص، ما تقصي بالموس ما والو. هذه هي، ها تجي قطن. هذا هو، هذه هي الخبزة تاعنا. ان شاء الله ديروها بالصحة والهنا وتدعيونا معاكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.